تعبت فقمت كلمته، ما انا بنته هيفهمني ويفهم اني محتاجه يكلمني ويسمعني ويفهم اني مخنوقه وحضنه بس هيسعني. فكلمته، الو هو انت ليه ساكت؟ الو في حاجات ماتت، الو تعبانه فاسمعني. يرد يقولوا ايه يعني ما كل الخلق تعبان، وايه يعني ملامحك لسه بهتانه معادي كلنا مرضى. جرحني بعجزي عن اني ارد الاسوى ليه، لكن انا قلبي ما هوش داكن عشان يقسى ويكره حد، ما هوش حد. فليه جرح وزعلني؟ يا ريته مرض وليه اتغير بقى بارد وليه شارد بعيد عني؟ ما كان بيقول زمان اني مراته وام العياله، وقال لي اني هبقى له انا باقيه، لكن هو اللي بيعافر لا يخسرني كسرني، لكني حبيته يا ريتني ما كنت حبيته، وهبته القلب واديته وحنين عمره ما كان يحلم بحد يحبه يوم قدي. خلاص عدي ودوس على قلبي كام مره وعيد من تاني في القاره وعلقني بحبال بايشه، ما انا عايشه وهبله وساكته وبطنش، كان دموعي شيء عادي، كان فراقنا شيء عادي، وهذا الوضع مش عادي. فاسمعني، انا ماشيه انا كنت في هواك طايشه ضعيفه وروحك كانت بايشه، وحالك لسه ما يسرش، وحالي معاك ما هوش ولا بد. يرد يقول لي مش غلطان وما انتش قادره تتعاملي مع تعبي، انا مليت، انا الهبله اللي شفتك بيت وقلت ابويا وحبيبي. يا سيدي كفايه والله، ده انا اتخميت وفكرتك هتبقى لي السند والاهل، ما هوش سهل. بان البنت يوم تعشق، ولو تعشق بتوهب روحها وحياتها وتتحمل وتتجمل عشان تحلو في عيونه، فما يبصش في يوم بره، خلاص بره. انا استحملت 100 مره وسيادته غاوي يتعبني. يا سيدي ما تمشي وتسيبني، بتتعب قلبي ليه وياك؟ بتكذب ليه وتتمارض؟ بتعصب وبتعارض وتخلق مشكله تافهه، ده قلب البنت لو شافها بتتكسر عشان واحد بيقفل وقتها بابه وما بيفتحش. فما تجرحش عشان انا قلبي شال ياما، وبرجع تاني من الاول وعدي كلامه فيطول فيخلق فيا مليون شق، وقلبي حقيقي مل الدق، ألفت الموت وعايش زق، ولسه سيادته بيحدف عليا الجرح إجازا في الكلام والشرح، خبطني وموجه كان عالي يهاجم بس أفعالي، كأني عدو بيحاربه، كأن القسوة كاس شربه، كأن حقيقي حيلي تهد وروحي نسلت من الشد. وليه الشعر فعلا جد بيفتح في الجروح لينا؟ وليه الحزن مالينا؟ فحد يقول لي ايه العلة؟ كأن القلب فيه كافر ملوش ولا دين ولا ملة. وهبتك ضلع احلامي عوجت الضلع فكسرته، خسرت الكل علشان وديني كسبت وخسرته، كتبت الشعر من تعبي اراه لكنه مهتمش، وكالعادة بيتغاضى ويتغابى وبيطنش. وسبت الفون، كتبت رسالة من تعبي بقوله فيها اخبارك وما بتسألش، مفيش داعي لاعذارك يعني، انا عارفه اني مش فارقه، مجرد بس بطمن عليك يعني. لوهله قلبي يوجعني واحس بانه مش مهتم، كان دموعي صارت دم نزيف متتالي ما بيهداش، انا ماده في دستور باش وبضحك بس من بره، وروحي لسه مضطره تبين عكس ما فيها، وفرحه روحي مش ليها ختاما للي من تعبه خلاص ناوي يغيب ويسيب. ان يوم قررت تروح لطبيب ما تجيبش علاج، علشان والله ما يفيدك، هيزيدك من وجعك اكتر، وكأنك بتحاول تمنع فكياك ان الدنيا تمطر. ملخص كل ادويتك ما تتعشمش، فاسمع، ملخص كل ادويتك ما تتعشمش، بلاش عشمك يزيد يعني، ده لما تعبت كلمته وقلت بان انا بنته هيفهمني، وابسط رد كان منه بانه بعني وجعني، وابسط رد كان منه بانه بعني وجعني. الله.